يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون معجنات قطنية بعجينة قطنية رائعة. طبعا هاي العجينة ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات، وإن شاء الله اليوم رح نعمل معجنات بطريقة تشكيل جدا بسيطة وبنفس الوقت مميزة. تابعوا مع الفيديو وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر للعجينة. بالنسبة للعجينة هون رح نحتاج كاستين من الحليب السائل. طبعا عندنا هون الحليب لازم يكون دافي. رح نحتاج هون معلقتين كبار من السكر. السكر بنحطه بالعجينة عشان تفاعل الخميرة. ورح نحتاج هون معلقتين كبار ممسوحات من الخميرة. رح نستخدم هون حبة من البيض، ورح أحط هون بياض بيضة. طبعا الصفار هون رح أدهن فيه وجه المعجنات. رح نحتاج كمان هون نص كاسة من الزيت النباتي، بالإضافة إلى كاستين من الطحين. هيك عندي المرحلة الأولى من العجين صارت جاهزة. هلا هون رح أخفقهم كثير منيح مع بعض. طبعا لازم بهاي المرحلة نستخدم المشبك حتى تتجانس عندي كل المكونات. مدة الخفق عندي هون رح تكون 3 دقائق. أكيد ممكن تستخدم المشبك اليدوي في حال عملتوا العجينة بصحن عادي. رح أغطيها، رح أتركها ترتاح من 5 دقائق ل10 دقائق حتى تفور عنا الخميرة. لازم نتأكد عنا إن الخميرة فارت قبل ما ننزل بقية الطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج 3 كاسات من الطحين، ورح نحتاج كمان هون معلقة صغيرة من الملح. مجموع كاسات الطحين اللي حطيتها لحد هسا هي 5 كاسات، بس بالوصفة هون أنا احتجت الكاس السادس، بس حطيته على مراحل حسب حاجة العجينة. بالوصفة هون أنا استخدمت نوع طحين بيختلف عن الوصفات الثانية، فعشان هيك العجينة احتاجت معي الكاس السادس، بس زي ما حكيت لكم حطيته على مراحل حسب حاجة العجين. رح أورجيكم هون قوام العجينة. هيك عندي القوام ممتاز. رح أحطها هون بصحن نظيف، بغطيها. طبعا هون عندي صحن أنا دهنته بكمية بسيطة من الزيت النباتي. بغطيها بتركها ترتاح مدة ساعة أقل شيء، بعديها بشتغل فيها. الخطوة اللي بعديها هون رح أحضر لتتبيلة الدجاج. معلقة صغيرة من الثوم، معلقة صغيرة من البابريكا، معلقة صغيرة من بودرة البصل والثوم، بالإضافة إلى ربع معلقة من الفلفل الأسود، ومعلقة صغيرة من الملح. آخر إشي هون رح أحط معلقة كبيرة من الخل الأبيض ومعلقة كبيرة من عصير الليمون. بخلطهم كثير منيح مع بعض. بنزل الدجاج. هون أنا استخدمت صدور الدجاج، قطعتهم على شكل شرائح. بقلبهم بالتتبيلة، بتركهم منقوعين مدة ربع ساعة بالتتبيلة. هاي التتبيلة بتعطي نكهة كثير طيبة للدجاج. هون رح نحتاج كمية من الزيت النباتي، ورح نحتاج حبة كبيرة من البصل فرمته ناعم على الفرامة. بقلبه. رح أحط هون مع البصل معلقة صغيرة من الملح، بالإضافة إلى ربع معلقة من الفلفل الأسود. بقلبهم. أول ما يتذبل عندي البصل هون رح أنزل الدجاج. بنزل الدجاج بقلبه، ورح أغطي الطنجرة هون حتى يستوي عندي الدجاج تماما. بالنسبة للخضار ممكن تحطوا الخضار اللي انتو بدكم إياها. أنا هون رح أستخدم الفلفل الملون. طبعا هون أنا كل شوي كنت أقلب الدجاج. هون بهاي المرحلة رح أحط الخضار. لازم يكون الدجاج فيه شوي من المي، لأنه هون أنا بدي الخضار إنها تكون مستوية. الكمية استخدمت حبة من كل نوع. هون رجعت حطيت بودرة البصل والثوم، بالإضافة للبابريكا معلقة صغيرة. بهاي المرحلة انتو بتعدلوا الملح الفلفل الأسود مثل ما بدكم، بس هون أنا رح أكتفي في البهارات اللي حطيتها مع الدجاج. رح أتركهم هون حتى تستوي عندي الخضار وتنشف عندي مية الدجاج. قبل ما أطفي الغاز هون رح أحط معلقة كبيرة من صلصة الصويا صوص. هاي الصلصة اللي أنا استخدمتها نكهتها كثير طيبة مع الدجاج. في حال مش متوفرة ممكن تستغنوا عنها. هيك عندي خلطة الدجاج جاهزة، بخليها على جنب حتى تبرد. وهيك عندي العجينة بعد ما ارتاحت مدة ساعة. ما شاء الله عجينة قطنية من الحليب السائل اللي احنا استخدمناه ومن البيض اللي حطيناه في العجينة. رح أحكي ملاحظة بالنسبة للحليب السائل، في حال مش متوفر ممكن تستخدموا حليب البودرة. بتحطوا لكل كاس مي 3 ملاعق كبار من حليب البودرة. طبعا عندنا كاسة المي لازم تكون دافية. رجعت عجنت العجينة هون، طلعت الهواء منها، وهلا هون راح أقطعها. راح أقسمها ل4 قطع. بعديها باخذ كل قطعة وبعملها على شكل كرة.
بغطي العجين هون، رح أغطيه هون ورح أتركه يرتاح مدة 10 دقائق، بعديها بشتغل فيهم. طريقة العمل كثير بسيطة. بناخذ القطعة بمدها، بحاول أفردها على شكل مستطيل، بعديها بقطعها بهاي الطريقة، بخليهم على جنب. باخذ قطعة وراح أفردها هون كثير منيح. حاولوا إنه القطعة تكون معكم هون رقيقة، وراح أبلش هون أقطع فيها باستخدام السكينة. بقطعها من الطرف، بحاول أوصلها هون للنص، راح أشيل هون الأطراف. بالنسبة للحشو هون أنا راح أستخدم جبنة الشيدر، بتعطي نكهة كثير طيبة مع الدجاج. ممكن تستخدموا جبنة الموزاريلا حسب المتوفر عندكم. عنا هون خلطة الدجاج لازم ما يكون فيها أي إشي من السوائل، إذا حسيتوا فيها سوائل لازم تحطوها بالمصفاية. هيك عندي جاهزة. طبعا الأطراف لازم تثبتوهم كثير منيح حتى ما تفتح معكم أثناء الخبز. هون بعد ما عملت كل الكمية راح أتركهم يرتاحوا مدة ربع ساعة، بعديها بدخلهم الفرن. طبعا خلطة التلميح هون عندي هي صفار البيض، معلقتين كبار من حليب السائل، ومعلقة صغيرة من البابريكا. البابريكا هون بتعطي لون حلو للمعجنات. الفرن عنا رح يكون على درجة حرارة 200. الخبز رح يكون عنا في البداية من تحت، بعديها بنشغل الشواية من فوق. الكمية عملت عندي صينيتين من هذا المقاس. طبعا أول ما نطلعهم من الفرن على طول بغطيهم بقطعة قماش، بعديها بقدمهم. ما شاء الله العجينة بجد رائعة. ممكن تستخدموا الحشو اللي انتم بدكم اياها. انا هون عملتهم بحشوة الدجاج، ممكن تعملوهم بحشوة الجبنة حسب اللي بدكم اياه انتم. وصفة جدا شهية، بتمنى كثير انها تعجبكم. اذا عجبتكم وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم الف عافية، وشكرا جزيلا لحسن المتابعة.